ما يشركش انك تتجوز اللي بتحبها، يصح برضو تتجوز اللي هي بتحبك. اسمعي يا بنت الناس، انا ما بفكرش في الجواز. يوه، امال بتفكر في ايه؟ مبقاش جلال ان ما كنت اديبهم واخليهم يركعوا قدام الكلاب. الضربه جت لي غدر وعملت قتلت غدر. لسه بتحبها؟ الحي ابقى من ميت يا سجلال. انت تعرفي ايه عن الموت؟ اعرف كتير. طب ده انا برجع من القرفه كل مره نفسي مفتوحه لكل حاجه في الدنيا. معلوم من صاحبه واجب مع الاموات، ازورهم واري عليهم وافرق الرحمه. باخد معايا فطير وشريك وبلح. في ناس كتير الموت بالنسبه لهم يا دوبك شريك وبلح.